بنات، هسه كملت هاي الجهة، بس حسيت هاي الجهة صارت أحلى من هاي، فراح أعيد بس البدلة مال هاي شوية. بس ال wavy يجنن، كلش حبيته. يعني هذا ال wavy أحس مستحيل حتحترقون بيه. Perfect. كلش حلو بنات. تشوفون هذا ال wavy من شركة لوملاندز، سعره 25,000 بس. بنات، شركة لوملاندز كل شوي يدللوكم، يعني الأسعار اللي ينطوها لشركة لوملاندز بالنسبة لبقية الشركات فظيعة، مو بس مناسبة، لا، مناسبة جدا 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 جدا.